بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام أحمد علي في كتابه حقي والشاهد الله أن على المؤمن الصبر عندما يرى عنابيب النفط تشتعل في فؤاده، وإذا أراد أن يكون من أنصار الله فعليه أن يضرب الكهرباء ضربا غير مبرح، كما روي في كتاب الأفلاك في ضرب الأسلاك. وقال حجة الله علي عبد الله الصولحي عجل الله خروجه أن على من أكل دجاج التحرير وخزن بالألفين وانقضى عليها المصمصي فليتبع صاحب الزمان ومحرر العناء سيدي عبد الملك الحوثي أسقط الله عظامه. وقال الإمام حسن زيد في كتابه الباحة في كيفية الهدر في الساحة، قال أيها الشباب المؤمن، إذا لم يكن لكم أنصار فادخلوا بين إخوانكم، وعلى الله الترك، فإذا حلقت فعليكم بالهربة، لما روي عن الإمام عبد الملك المتوكل قال أخبرني البركاني عن الراعي قال الهربه ولا الدربه. وقال الإمام أبو زايد نقلا عن علامة أبو غزافز في كتابها الودافة أن مراتب الغزو ثلاثة: أولها نهب الخبز من الأفرع، والثاني سرق البيوت لما خف وزنه وغلا ثمنه، والثاني نهب الصيدليات. انتهى كلامه طلعها الله. وقال العلامة آية الله المحضوري في كتابه كيف تكون مبوري أن على الأمة اليوم أن تقاطع البضائع الأمريكية، لأنه قد وجدت شوكولاتة مكتوب عليها عمر، وويفر مكتوب عليه أبا بكر، وجبنة مكتوب عليها عائشة. أما بالنسبة لهيكلة الجيش فقد نادى بها معاوية، وهي فكرة أمريكية، حيث قال الإمام حجة الله هادي مقوله في كتابه الفيش في رفض هيكلة الجيش أن فكرة هيكلة الجيش تؤدي إلى أضعاف الجيش، كما فعل ذلك معاوية عندما واجه الجيش الأمريكي في معركة عين جالوت، فانهزم الجيش عند مشارف مدينة خردستان الواقع الشمال شرق عاهم. فعلينا أن نجاهد أمريكا وإسرائيل بكل ما أوتينا من صرخة، حتى لو لم يكن معنا إلا مسدس ومطر، فقد وجب علينا الجهاد لأعداء الله. وقد جاء في كتاب كيف تقتل ضابطا لأبي فليت الخنازي قال فيه أن من جاهد فوق مطر بمسدسه واستطاع أن يفلت فإن له بكل ذرة 5000. فعليك أن تتمثل أخي المسلم بأخلاق هؤلاء الذين لم يدعوا أمريكيا إلا وقتلوه. وقد قال السيد حسين بن دمار الدين في كتاب الساج العيون الدين لنا عيونك أن على المؤمن الذي يريد الجهاد أن يلبس الرث من الثياب، وأن يأكل القليل، وأن يكون مغبر الرأس مغفل الشعر شوابي المظهر سفياني العينين، لا يعرف الاستنجاء ولا يبالي بالصنافير. هؤلاء هم أنصار الله. وقال السيد بدل فاقد الملقب بأبو زايد في رسالتها المسمى 30 وسيلة للاستفزاز والحرش والمهايد، حيث ذكر فيها وسيلة ناجحة للاستفزاز قائلا فيها أن من أكبر العداء لأمريكا وإسرائيل أن تقف بسيارتك وسط المقوات ولو تشكل زحمة مع 5 مرافقين بالشعارات مع الحنتاره، وإذا وصلت إلى نقطة فحط إن استطعت إلى ذلك سبيلا، فإن ذلك يجعل أمريكا وإسرائيل في خوف وقلق. أما إذا قرحت ب5 معابر بعد نصف الليل فإن ذلك يجعل أمريكا تنسحب بقواتها إلى غير رجعة. أما الصرخة فإنها كفيلة بأن تدمر إسرائيل وأمريكا على بعد أميال، كما جاء ذلك في الأثر الذي رواه السيد أبو طالب عن أبا مرعي قال أخبرني أبو بيدحاء أو بيدحي بكسر الحي وسكون الباء قال لو صرخ الناس بشعار الصرخة لتوقفت أمريكا وإسرائيل عن عدوانها، رواه الفجره. فلا بد أن نتمثل بهذه المقولات وهذه الآثار. وقد قال الشاعر حي أبداع القات كل المقوة والمولعي، إحنا جنود السوق بعنا بيع ما حد يشفعه، الروسي الأول الفلو والطعم للمولعي، والشركلي والروسلي يوم الجلوس بقعته، لو القضل ينهار والمغرس يجي في المشرقي، والروس تشعل نار من كل الجهات الأربعة، لو بيجي الصودي والمخروط فوق يحرقي، والجو باغ قاعد والدنيا غروس مقلعة، ما بنفرط في جرب همدان، والقاتر حبي ارحبي يا هذا الولعة طلقتي بالطلب الثلاث مودعة.